ده يمكن يكون اكبر هاند هيلد انت ممكن تكون شفته. عباره عن 13 انش هاند هيلد كامل، وتقدر تلعب عليه زي ما انت شايف كده اساسن كريد، وتقدر كمان تلعب عليه ريزيدنت ايفل وحاجات كتير جدا. بس خليني اقول لك ايه التفاصيل الموجوده مع الهاند هيلد ده. اهلا بيكم. مبدئيا يمكن ده مش هاند هيلد زي ما انا قلت، ولكن هو عباره عن ايباد برو متوصل عليه كنترولر ده. والكنترولر ده ممكن يكون فيه ميزه مش موجوده في اي كنترولر تاني انت شفته، لانه مش بس يقدر يشتغل على كل اجهزتك، ولكن كمان تقدر تشغله على اكبر ايباد ممكن يكون عندك. ده الجيم سير جي 8 بلس من جيم سير. خلينا نشوف في الاول محتويات الصندوق ايه. دي كل محتويات الصندوق اللي بتيجي مع الكنترولر نفسه. بيجي معاه الكابل الكواليتي بتاعته كويسه، وبيجي تايب 8 وتايب سي عشان تقدر تشحنه، وكمان بيجي معاها الكتيبات بتاعته والمانيوالز وكمان الستيكرز. والانالوجز دي طبعا مختلفه على حسب احتياجك انت وعلى حسب اي واحد فيهم بتفضله، وتقدر كمان تغير الانالوجز دي بسهوله. الفيس الموجود هنا عباره عن ماجنت بجوده ممتازه جدا. كل دي ماجنتس بتقدر ان هي تشبك هنا، وبتقدر ان انت تشيل الجويستكس وتركب مكانها الانالوج التاني بسهوله خالص، وبعد كده تركب الفيس بتاعه. فالموضوع سهل جدا، وفعلا عجبني الطريقه البسيطه ان انت تغير فيها الفيسز. حتى كمان الاي بي اكس واي تقدر تغيرهم، لان هم كمان ماجنت تقدر ان انت تشيلهم بسهوله كده. هتلاقي الماجنت موجود هنا وتقدر تركبهم. ففكره ان انت تصلحه هيكون سهل جدا لاي حد. لو جينا نتكلم عن الكواليتي بتاعه الكنترولر فهو ممتاز جدا. بيجي هنا الملبس بتاعه رابر، وكمان الفيت بتاعه من الناحيه دي كمان بارز شويه، فتقدر تركب التليفون بتاعك فيه حتى لو معاك كيس نفسها. وبيجي بالانترفيس بتاع الاكس بوكس الاي بي اكس واي، وكمان البلس والماينس اللي هي الستارت والسلكت. والانالوج مفيش فيها اي مشاكل، ممتازه جدا. وكمان في زرار هنا للميموري عشان تقدر تعمل التربو، وكمان تقدر تعمل اساين للازرار الخلفيه. وكمان هنا الريكورد بutton، والدايركشنال بادز هنا كمان كويسه وكليكي. والجريب زي ما انتم شايفين كده جاي بيه كيرف كده. وكمان في ترافل واسع جدا للتريجر عشان تقدر ان انت تاخد الفول رينج. وكمان الار بي والال بي بيجوا بحجم كويس، وكمان تقدر تكليك في اي مكان هيستجيب معاك. وكمان في الكستمايزد بوتونز دي، وكمان مكانها ممتاز جدا تقدر توصل له بكل سهوله. واخيرا في الاسفل هنا هتلاقي فيه التايب سي عشان تشحنه، وكمان زرار هنا للريسيت كونكشن او النيو كونكشن. من اهم المميزات الموجوده في الكنترولر ده بالنسبه للانالوج فهو بيجي هول افكت ستيكس، فمش هتلاقي فيه اي ستيك دريفت خالص موجود. ودي طبعا حاجه مش جديده على جيم سير، لان تقريبا كل الكنترولرز بتاعتها ممتازه. وانا عملت قبل كده ريفيو للكنترولرز دي، ولحد دلوقتي بستخدمهم ومفيش فيهم اي مشاكل خالص. وكمان بيجي هنا الفايبريشن موتورز، وتقدر كمان ان انت تتحكم في الفايبريشنز بتاعتها. وكمان موجود فيه جايروسكوب عشان لما تيجي تستخدمه في الجيمز اللي بتدعم جايرو هيقدر ان هو يشتغل معاك بشكل كويس جدا. وزي ما هنشوف بعد شويه هتقدر تشغله على البي سي بتاعك، وهتقدر تشغله كمان على الماك بتاعك، وهتقدر تشغل عليه البلاي ستيشن عن طريق ريموت بلاي، وهتقدر تشغله على كل الاجهزه اللي موجوده عندك تقريبا. وكمان ده اخر الرينج بتاعه يقدر يفت الاجهزه بتاعتك سواء كان اندرويد او اي او اس. كمان تقدر تفت عليه النينتندو سويتش والليجن جو. واكيد زي ما قلت في اول الفيديو هنشوف ازاي تقدر توصله مع تابلت بيوصل ل 13 انش. بشكل عام الكنترولر ممتاز جدا، ولونه كمان حلو قوي، ومفيش فيه اي مشاكل خالص بالنسبه للكواليتي. في الاول خلينا نجربه مع نينتندو سويتش. والنينتندو سويتش يمكن هو من الاجهزه اللي الكنترولز بتاعتها مفيش فيها اي كيرفز خالص، عشان كده انا نادرا ما بستخدم الكنترولرز بتاعته دي. وكنت بستخدم عاده الكنترولرز اللي زي كده من نينتندو نفسها، ولكن يمكن هم عشان كمان عباره عن قطعتين فمش بيكونوا عمليين في معظم الاحيان. فخلينا دلوقتي نفتح الكنترولر الاول ونحطه في البيرنج مود. بعد كده تعمل هولد هنا على الريكورد بوتن وتدوس على الواي، وبتقدر ان انت تركبه بسهوله جدا زي كده. وكمان الفيت بتاعه ممتاز جدا، مفيش فيه اي مشاكل خالص، بالعكس الكنترولرز كمان ممتازه. الفانكشنز كمان كلها شغاله، يعني هنا الهوم بوتن، وكمان هنا السكرين شوت بتقدر تاخد سكرين شوت كده. والفايبريشنز نفسها ممتازه جدا. لو انت عايز تغير الحده بتاعتها تفضل دايس بس على الام، وبيدي لك كمان تريجر كده، فانت تقدر تظبطها على الهاي خالص
او على اخر حاجه او ان انت تقفلها تماما. والفايبريشنز طبعا اكيد اقوى من الهابتكس البسيطه الموجوده في الكنترولر اللي زي كده. وفكره ان انت تخلي الازرار اللي في الخلف تشتغل معاك، تقدر ان انت تخليها اي زرار من الازرار دي. انا هخليها مثلا في الحاله دي اللي هو الاي، تقدر بس تعمل هولد للام مع الزرار الخلفي نفسه لحد ما البلانك ده يجي، وتقوم ضغط انت على الزرار نفسه اللي انت عايزه اللي هو في الحاله دي الاي، وبقدر ان انا استخدمه كزرار بديل للموجود هنا. وكذلك طبعا لاي زرار موجود هنا تقدر تعمل له كستمايز على حسب انت عايزه يكون ازاي. اما لو جينا نعمل له كونكت على البي سي، فهنا هنعمل له كونكت عن طريق البلوتوث مع الستيم ديك، والستيم ديك متعرف عليه على ان هو وايرلس كنترولر هنا. وبالنسبه للتحكمات بتاعته زي بالظبط اي كنترولر عادي ممكن تستخدمه، ومفيش فيه اي مشاكل خالص ولا اي لاج ممكن تلاحظه مع الستيم ديك ومع اي بي سي موجود معاك. وبنفس الطريقه كمان على لينوفو ليجن جو، هتفتح الكنترولر في الاول، وبعد كده هتروح على الريكورد بوتون وزرار البي عشان ينقل للبي سي مود، وبعد كده هتدوس هولد على زرار الريسيت كونكشن. هتروح للديفايس وبعد كده بلوتوث، وهيظهر معاك هنا الوايرلس كنترولر، هتدوس عليه هيعمل كونكت، وخلاص كده كونكتد وبقى شغال معاك، وهتقدر ان انت تستخدمه في اي جيم موجوده عندك. بس الفكره هنا كمان بما ان الكنترولر بتقدر تعمل لها دي اتاتش، فانت تقدر كمان تستخدمه كده بالطريقه دي على اللينوفو ليجن جو، وكمان بيشتغل بشكل كويس، ولكن مش هيكون بيرفكت لان زي ما واضح كده في بامب موجود ما بيخليش الجهاز يكون فلات بالكامل، وممكن لو هزيت شويه فانا كمان اكيد هفضل ان انت تقدر تشغله على المود ده افضل عشان ما يحصلكش اي مشاكل والليجن جو بتاعك ممكن يتضرر. كمان الكنترولر ده بيجي فيه ابلكيشن بتقدر تنزله سواء على الاي او اس او على الاندرويد، وتقدر ان انت تشوف منه البطاريه، وتقدر كمان تعمل تيست للازرار بتاعته، وتقدر كمان تظبط الفايبريشن، وتقدر تغير اللاي اوت من اكس بوكس لسويتش، وكمان اكيد تعمل له ابجريد لان هو موجود فيه تشيب تقدر ان انت تعمل لها ابديت. واول حاجه عملتها طبعا دخلت على الابلكيشن وعملت ابجريد للليتست فيرجن اللي هي 2.8، والابلكيشن كمان بيجيب لك الصفحه نفسها بتاعه الستور اللي فيها كل الكنترولرز الموجوده لجيم سير نفسها. اما دلوقتي خليني اوري لك ايه هي الميزه الموجوده في الكنترولر ده اللي مش موجوده في اي كنترولر تاني. الديزاين هنا معمول بشكل مقصود ولكن هو غير معلن من جيم سير. تقدر ان انت تفتح الكنترولر كده على الاخر وبعد كده تعمل كراك كده لقدام، وبعد كده تسحب الكنترولر نفسه، هتلاقيه بالشكل ده امتد معاك لاكبر كمان من حجم الايباد برو اللي هو عباره عن 13 انش. الموضوع طبعا غريب شويه، ولكن بمجرد ما انت تظبطه وتظبط الليفل بتاعه هيكون شغال معاك بشكل ممتاز جدا بدون اي مشاكل خالص. وكمان اول ما تدوس على الهوم بutton بيوديك للجيم سنتر اللي تقدر ان انت تختار منه الجيم وتعمل لها لانش على طول وترجع لها. وبالمناسبه من افضل الجيمز اللي شغال عليه هي ريزيدنت ايفل 4، معمول لها اوبتمايز بشكل ممتاز جدا وشغاله بدون اي مشاكل خالص على الايباد برو. الكنترولر ده سعره $80 وهسيب لك لينك في الديسكريبشن تقدر تشتريه من خلاله. خلينا نعرف في الكومنت ايه رايك في السعر بتاعه، ولو عندك كنترولر تاني بيقدر يعمل كل المزايا دي قول لي عليه كمان في الكومنت. ولو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير مع حد ممكن يستفيد بالفيديو ده. شكرا جدا على المتابعه واشوفكم في فيديو جديد.